ماشي ماشي. خلينا نوضحها، يعني ايه لوجه الله؟ اللي انا بعمله مثلا دلوقتي والمعلومات اللي هي العلميه اللي انا درستها وببلاش، انا بقول ان هي لوجه الله. ليه بقى؟ عشان انا بحب نفسي جدا، وبحترم نفسي جدا، وعايزه خير كتير قوي يجيلي. عشان خاطر انا بآمن ان لما بعمل حاجه من غير مقابل مادي، ربنا هيديني اللي احسن منها. اوكي، معنى كده ان انا عايزه حاجه. كلمه لوجه الله برضو معناها ان انت عايز حاجه. ابتسمت في وش اخيك صدقه حلوه. صدقه ليه؟ لان ربنا هيجازيك عليها. مخ البني ادم ربنا خلقه انه يبقى عنده اخذ وعطا، ده الطبيعي. الوحيد اللي مش عايز مننا حاجه هو ربنا. احنا كلنا عايزين. ممكن نبقى عايزين بطريقه حلوه، وطريقه ادميه، وممكن نبقى عايزين بطريقه وحشه. ده اللي كنت بقوله من شويه. فيا ريت لما تيجي تكون عايز حاجه، تجيب من الاخر وما تبقاش خايف، تبقى راجل كده وجدع. ماشي، سلام.